خرجت من الدار، راك عارف وقتها chômage وكذا، نوض الوحده، وكي نقصها بالنوض الله 12 ونص، تعود عندي كاش صالحه وقول ما اول مبكر والله كذا، نوض الله 12 ونص عشاء نهار رفيق، وعندي كاع نص صالحه. انا في ذاك النهار منين نضت لها تقضى، لا اداره لا خدمه لا قرايه لا كذا لا والو، غير قاعد في الدار. ثم الصالحه تاعك تخرج تقرعج برا وخلاص. هذا مكا صالحتي اني نخرج نضرب دوره ونجي. المهم نوض نشفى لازين haute haute، نقول لك حاجه تقو صهد، راك عارف، باه نعطي لك الحاله نتاع السخانه هذه. كون يعود عندك ورقه من دراهم ليبيا، دراهم ليبيا حق كاع مرسوم فيها القذافي، راك عارف، كون تجبد الورقه نتاع ليبيا هذيك في السمش، واش تلقى؟ تلقى القذافي الله يرحمه داير شورت وكلاكي تاع صباح وقاعد عند البحر في الورقه نتاع دينار ليبي. سخانه سخانه، وانا خرجت من الوحده وقيل، راك عارف الجو حابس، اول ما تخرج تلقى سخانه، مثل الخير سخانه، واش راكي سخانه، لاباس، وراكي رايحه هكذا منا. لحقت l'arrêt، l'arrêt l'arrêt، راك عارف الصفوره تاع الجو والصفوره تاع الطاكسيات. لحقت نلقى شيفور واقف البر يعيط، طلعت نشفى لازين، طلعت ورا شوفور، كان واحد الشيخ طالع هنايا، شيفور في بلاصتي، وواحد السيد مع امو زوج كبيره طالعين اللور، وواحد ال moustache كان واقف. كي لحقت انا طلعت، طلع مسميه ال moustache هذاك سكر الباب، طلع شيفور وجاو مديماريين. ما انا خزرت قلت بالك شيفور صار عاتو قايله ولا نقول له انا ما عندي حتى مانيش قاصب اللي قال يقصب على جالي ولا. قلت له المعلم راه خاصتك بلاصه. هدر معايا ال moustache اللي قاعد مسميه، قال لي لا لا، راه عندي عائله انا، راه يدهمي لي نهزها ومن بعد نروح. ها يا مالا قلت له تربح تكل على الارض. مشينا شويه، مشينا واحد 500 متر ولا 600 متر، زقاق كبير، ومن بعد جيت واحد دخله، ومن بعد خش زقاق ضيق، ومن بعد خرجنا في école، école استراحه كيما هي، واحد 30 طفل. ما قلت شنو داخلين l'école احنا يا المعلم؟ قلت له راني رايح الجلفه مش رايح l'école، راني مبطل. قال لي لا لا، راه دار السيد. قلت له المعلم ساكن في école انت؟ قال لي علاه؟ قلت له الذر هذه راه استراحه كما لا. قال لي ولادي 30 ولادك، عندك مرة والله ارنب انت والله. ونهار اللي هبط بدات الذر، واحد بابا واحد ابوي دادا سيدي المسعود عبد القادر، لصقوا فيه، واحد هازو، واحد بشورت، واحد بسروال، واحد بلاه، مكسيك مكسيكي سيد. نقول لك حاجه، ما يقضاوش الذر هذوك. ومن بعد زاد فتح الباب تاع الدار، ما نحكيلكش الذر اللي في الحوش والبنات. وجات خارجه المراه مرته مسكين، هو زوالي المخلوق على قدر، انا ماناش نضحكوا بس راه نحكي لكم واش صرا. جات خارجه مرته enceinte و enceinte، رايحه تزيد، معناها السيد من قوه ذراري عاد رايح هنا كنت رايحه تزيد مرته عادي كاع، تدخل رايحه تزيد ولا رايحه دير في شلاطه عادي normal، ولا تغسل في الحوايج ما عندهاش مشكل. هي طلعت المراه هذيك، طلعت هي من جهه الباب، والسيد طالع في الوسط، وانا طالع ماني فاهم فيها والو. سيد بوي يكول، سيده رايحه تزيد تستنى في البلايص. سقسيته قلت له يا ودي عندكم ياسر تستناو في l'arrêt؟ قال لي عندنا واحد نص ساعه، معناها خلى المراه بالسطر وهو يستنى في البلايص نص ساعه. مد كروسه كورسه ما عيط الحمايه، رايح عادي جدا. هيا المهم مشينا واحد 20 كيلو هكذاك، والله même pas واحد 15 كيلو. نسمع انا في المخلوقه هذيك تالمو عندها سطر، نسمع فيها دي وش يدير هو؟ يصد ليها بال moustache هذا، عنده واحد ال moustache تقول داير شنبري هنايا، هو وجهه جاي على النص، فهمت؟ جاي كي الكوكوه مقسوم على زوج، نص عينين ونص فم ونص moustache، يعني خط، راك عارف. هي دي يصد ليها تطفى، نزيدو نمشي واحد الكيلو واحد اخر بعد، من بعد بدات، من بعد دا النوم زيد رقد، دارت سيدة طول سيد ما ريبوندلاش. بعد صد ليها الشيخ اللي طالع قدام، ولينا كل واحد يوشيت وحده، قلنا انه سيد هاو راقد. من بعد خلاص زاد السطر، زادت العشق، بدات سيدة. من بعد قال له المعلم معلم، صد الشيفور قال له واش وكان تحبس واش؟ قال له يا ودي راه ما بقالناش الجلفه، بقاتنا واحد 5 كيلو ونلعب. لا لا احبس احبس هنا. قال له علاه؟ قال له المراه تزيد برك. قال له ما كانش سبيطار تزيد في زقاق سيده. قال له ايه احبس احبس. انا دخت. المعلم قلت له اصبر نلحقوا السبيطار، قلت له امشي امشي نلحقوا السبيطار من بعد. قال له والو normal normal هنا. عادي. نقول لك حاجه، والله حبسنا في الطريق و heureusement ربي حاب المخلوقه هذيك معانا العزوج هذيك اللور. نهار اللي حبسنا قلنا يا هبطوا يا جماعه. هبطنا، جبد السيد واحد ال couverture اللور درناها على الكروسه وهبطنا احنا قاعدين ريحنا ورا الكروسه، وصد هو العزوج قال لها الحاجه وراسك سلكيها سلكيها. صد الشيفور قال له المعلم كاش ما عندك محاميه؟ قال له راه كاين في لامال. سقسيت انا الشيفور قلت له علاه موالف تزيد في الكروسه هنا؟ قلت له راه كروسه طاكسي انت والسبيطار هز الملحامي هز ال couverture. قلت له كراك داير بيرو تاع البلديه. قلت له عادي كاع كراك جايب واحد من تاع البلديه يماركل.